اهلا يا استاذ كمال، انت ضيف عندي الليله دي زي ما انا كنت ضيف عندك قبل كده. خليك عاقل وما تخافش، اوعدك بشرفي، وانت عارف شرفي غالي عندي قد ايه. انا مش هقتلك، بالعكس احنا هنسهر مع بعض سهره ظريفه علشان لما تقول للبوليس انك تعرفني وشفتني يبقى حي فعلا تعرفني وشفتني. تتعذب؟ طعمه ايه العذاب؟ لذيذ. انا بقى عذابي قد عذابك مليون مرة. عملتني مجرمة ووسخت شرفي، خليتني مومس مشبوهة وانا من اطهر الستات، خربت بيتي وخليتني خسرت بيتي وجوزي وابني واخويا، دمرت حياتي كلها، وانت عارف كويس قوي انك لا تعرفني ولا شفتني. انت ايه يا اخي؟ انت لا يمكن تكون بني ادم طبيعي ابدا. في الحقيقه انا ناوي اقطع من لحمك واشويه. تحب ايه في الاول؟ انا بقول اقطع لسانك ده اللي افترى عليا بالكذب، يمكن وهو على النار ينطق بالحقيقه. ترى لو شلت لك البلاستر ده من على بقك هتصرخ؟ اكيد هتصرخ، لكن قبل ما حد يصحى وعلى ما يكسروا الباب هكون عملت لك عمليه ناجحه، وما تخافش انا جراحه شاطره، وزي ما وصمتني بوصمه عار هتفضل معايا طول عمري، انا كمان هسيب لك ذكرى تعيش معاك طول عمرك، حكوك بالنار علشان اسيب في وشك علامه زي علامه الخنازير، عشان كل الناس تعرف انك ظلمت واحده بريئه. ايه عاوز تتكلم؟ حاضر هخليك تتكلم. لو السكينه عورتك ما تزعلش، اي حاجه تحصل لك ما تجيش ذره في كل اللي حصل لي. على فكره انا ناوي اعمل لك عمليه تانية، عمليه بعدها لا يمكن هتقدر تفتري على واحده ست او حتى تقرب منها. انا في عرضك، انت خليت لي عرض، لو مليون واحد بره محدش هيقدر يعمل لك حاجه. انا عارفه نفسي اني بريئه، عاوز اعرف مين اللي سرقك. مش حد، مفيش حاجة راحت مني، أمر معروف، أنا هقول كل حاجة. بعد إيه؟ الفلوس أنا خسرتها في القمار، عملت بالها كاذب في الاسم عشان أبويا يصدق إنها اتسرقت مني. عرفت اسمي إزاي؟
أنا عارفك من زمان. كنت بشوفك في البحر في العجمي. كنت بشوفك كل صيف. مرة عكستك في المية وضربتني بالقلم على وشي. تقوم تنتقم مني عشان ضربتك قلم وانا في المية؟ انا فاكر يوميها كويس، قطعت المية من على صدري، بس يا خسارة ما قدرتش اشوف وشك كويس لاني كنت ساعتها ملخومة عاوزة استر نفسي. على العموم ان انتقامي هيكون اشد. ما كانش قصدي انتقم منك ولا حاجة. لا اما الظابط سألنا وصافي الست اللي سرقتك ايه؟ ما اعرفش جيت على بال ازاي. عاوزاك تقول الحقيقة مرة واثنين وتلاتة، عاوزاك تفضل تقول فيها وتعيد. أمرك يا دكتورة، أنا ظلمتك، أنت ما تعرفنيش خالص، فلوس ما اتسرقتش مني ولا حاجة، خسرتها في القمار في مصر، من خوفي من أبويا قلت ما أحضر في الاسم، وقلت اسمي، أنا كنت عارفك من زمان، كانت عينة عليكي، كنت متراهن عليكي ومع أصحابي. أنا اللي شديت المايو بتاعك في البحر. أنا ظلمتك. تعملي فيا ايه؟ ولا حاجة، هسيبك تروح لحالك. انا لا قتلت قتلة ولا غاوية تعذيب، انا بس اثبتت براءتي. انا واد وسخ، انت ست محترمة، أنا خدامك طول العمر، أنا عارف نفسي بعد اللي عملتيه معايا، أنا هقول الحقيقة من غير شريط. قوم عاف، قوم. السكينة على رقبتك، امشي على مهلك، وأول ما توصل الباب افتح واخرج على طول، فاهم؟ أمرك يا دكتور. أنا ما كنتش أعرف إن في ستات محترمة زي حضرتك كده. أنا أستاهل ضرب الجزم، أنا ابن كلب، أنا السجن مش كفاية عليا. حقك عليا يا دكتورة، أنا أول مرة أعرف إن في ستات محترمة زي حضرتك كده. أنا مقفول بالمفتاح. خليك واقف مكانك ما تتحركش. أبقى ابن كلب لو اتحركت.
اشرد اشردك من حياتي ودم يختم على حياتك بلا حياة امك اشرد السكينة بتاعتك يا ريم مش انت بس اللي بتعرف تعمل عمليات انا كمان بعرف اعمل قدامي هتشريت